إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. كتير مننا بيدور على برنامج صوت علشان يسجل عليه ويضيف عليه مؤثرات صوتية يكون موجود على التليفون بتاعه، وفي ناس بتحتار ازاي تعدل الصوت بتاعها عشان تضيف المؤثرات الصوتية. فاحنا النهارده يا جماعه جبنا طريقه بسيطه وسهله ازاي ان انت تضيف مؤثرات صوتيه من على برنامج كيماستر اللي احنا بنمنتج عليه فيديوهات بتاعتنا. يعني انت من ناحيه هتمنتج الفيديو بتاعك، ومن ناحيه هتعدل الصوت بتاعك اللي انت سجلته وهتضيف عليه مؤثرات صوتيه تكاد تكون يا جماعه نفس المؤثرات الصوتيه اللي هي بتضاف من على برامج الكمبيوتر. فالنهارده ان شاء الله هنتعلم مع بعض ازاي نضيف مؤثرات صوتيه على فيديو احنا سجلناه، سواء كان قرآن كريم او اي فيديو تاني. فهنعرف كل حاجه يا جماعه بس بعد الانترو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة هلال يوتيوب، أتمنى تكونوا بخير جميعا. بعد ما نفتح برنامج كيماستر هنضغط على بدء جديد، وبعد كده اختار المقاس بتاعنا اللي هو 16:9، وبعد كده هضغط على التالي. بعد كده يا جماعة هختار الفيديو اللي أنا سجلته من الوسائط بتاعتي هنا اللي هو ده، وبعد كده هرجع خطوة لورا خطوة تاني علشان تفتح معايا الصفحة اللي أنا هعدل عليها. زي ما انتم شايفين هسمعكم يا جماعة الفيديو اللي أنا صورته. طبعا الفيديو أنا مش ظاهر فيه بصورتي، فأنا سجلت الفيديو وكنت يعني بصور الغلاف بتاع المصحف. هنشغل مع بعض دلوقتي عشان تشوفوا الصوت قبل التعديل وبعد ما نعدله هيبقى عامل ازاي. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. زي ما انتوا سمعتوا كده يا جماعه ده الصوت قبل التعديل. عشان اعدل الصوت يا جماعه واضيف المؤثرات الصوتيه عليه، كل اللي انا اعمله ان انا اضغط على الفيديو وبعد كده نختار حاجه هنا اسمها تردد. تمام، زي ما شايفين هنا هضغط على حاجه اسمها تردد، هيظهر معايا هنا اختيارات كتير. انا اللي شرحتها في الفيديو اللي فات واللي هشرحها في الفيديو ده ان شاء الله اللي هي قاعه الحفلات الموسيقيه، انا بستخدمها على طول. بعيدا عن الاسم، الافكت اللي انت بتضيفه ده على الصوت بيديك صدى صوت جميل جدا وبيحسن لك الصوت، يعني بيديك صدى صوت كده، ولا هو مثلا اوفر عالي جدا ولا بسيط خالص. فاحنا هنسمع برضه مع بعض بعد ما نضيف الافكت ده اللي هو قاعه الحفلات الموسيقيه. اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. زي ما انتوا سمعتوا كده يا جماعه ده الصوت بعد ما ضفنا له اللي هو قاعده الحفلات الموسيقيه. انت ممكن مثلا تجرب الحاجات دي كلها اللي هي غرفه الصدى وقاعده التاخير والساحه والكهف والحاجات دي، ممكن تجربها. لو نفعت مع الصوت بتاعك تمام، بس لو ما نفعتش استخدم اللي هي قاعده الحفلات الموسيقيه. لو نفعت تمام، بس انا بفضل يعني الفيديوهات القرآن الكريم خصيصا انك انت تستخدم معاها اللي هي قاعده الحفلات الموسيقيه، عشان ده يديك صدى صوت خفيف، لا مثلا بيغير في صوتك او بيغير في الكلام اللي انت بتقوله، علشان برضه ده قرآن كريم ما ينفعش ان احنا يعني نزود فيه مؤثرات صوتيه تبقى اوفر، لا حاجه بسيطه كده بحيث ان هي تجمل الصوت اكتر. تمام، بعد ما ضفنا الافكت اللي هو قاعده الحفلات الموسيقيه هضغط بعد كده على علامه الصح. كده انا ضفت الافكت على الصوت كله او على الفيديو كله، يعني لو شغلت اي جزء من الفيديو هيشتغل معايا الفيديو بالافكت اللي انا ضفته. فهنشغل مثلا جزء وليكن من هنا. يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. طبعا عشان الناس اللي بتسأل، يعني في ناس كتيرة كانت بتسأل على الفيديو اللي فات اللي انا قلت فيه آية برضه بصوتي كده، واتكلمت في البث المباشر الاخير اللي انا عملته على قناتي من فترة. في ناس سألتني انت عندك قناة القرآن الكريم، فهو موجود بالفعل قناة القرآن الكريم يا جماعة. ان شاء الله هسيب لكم رابط القناة دي في الوصف عشان برضه الناس الجديدة اللي معانا في القناة اللي كانت بتستفسر عن الموضوع ده. انا يا جماعة عندي قناة القرآن الكريم، يعني يمكن عملتها قبل قناة هلال يوتيوب، وهي اللي شجعتني ان انا اعمل قناة هلال يوتيوب، ان انا اعلم الناس الخبرة البسيطة اللي معايا اوضحها للناس وانقلها للناس اللي هي منتج القرآن الكريم والحاجات اللي انا اتعلمتها خلال الفتره دي. فاتمنى يعني تزوروني في قناتي الثانيه اللي هي قناه القرآن الكريم وتشتركوا فيها، وان شاء الله تلاقوا كل التلاوات بتاعتي اللي انا بنزلها هناك، وهتلاقوا برضو اناشيد دينيه وحاجات حلوه خالص هتعجبكم باذن الله. وهنشرح برضو يا جماعه حاجه ثانيه هنا برضو. لو انت مثلا عندك صوت خارجي مش صوت الفيديو وعايز مثلا اضيف المؤثرات الصوتيه، مفيش مشكله، دوس على صوتي، تختار الملف اللي هو عندك او اللي انت مسجله، وليكن مثلا يا جماعه الصوت ده
هختاره بالشكل ده وبعد كده ادوس على علامه الزائد كده هو نزل معايا. هقفل صوت الفيديو الاساسي علشان ما يغطيش على الصوت اللي انا ضفته، ادوس عليه بعد كده اختار علامه الصوت هنا وبعد كده هغطي العلامه دي للاخر. وكل ده انا شرحته في الفيديو الاخير اللي هو شرح كامل للمونتاج على كين ماستر. اتمنى كل حد يعني مبتدئ ما يعرفش كتير في المونتاج اتمنى تشوف الفيديو ده، يعني فيديو جميل جدا يا جماعه، في كل حاجه عن المونتاج على كين ماستر. يعني لو شفته هو تلت ساعه، لو شفته هتبقى يعني بيرفكت في برنامج كين ماستر وتعرف ازاي تمنتج عليه وكل حاجه هتبقى سهله معاك ان شاء الله. فبعد ما ضفت انا الصوت الخارجي ده يا جماعه، ازاي اضيف عليه المؤثرات الصوتيه اللي انا ضفتها على الفيديو؟ هضغط على الصوت وهعمل نفس اللي انا عملته مع الفيديو. بعد كده اختار حاجه اسمها تردد واختار هنا برضو قاعه الحفلات الموسيقيه. اسمعوا معايا كده. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ده الصوت يا جماعه بعد ما ضفنا الافكت. هسمعكم برضو الصوت قبل ما نضيف الافكت علشان تشوفوا الفرق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. زي ما انتوا سمعتوا كده يا جماعه ده الصوت قبل التعديل. فدي برضو الفكره في انك انت لو عندك صوت خارجي مسجله مثلا وعايز تضيف عليه مثلا صوره او عايز تمنتج عليه اللي هو احنا شرحناه قبل عن كده، انك انت تجيب قالب مثلا لمنتج القران الكريم او تجيب صوره او صورتك الشخصيه وتضيف عليه الصوت اللي انت مسجله. بعد ما اختار قاعه الحفلات الموسيقيه هدوس على علامه الصح كده انا ضفت المؤثر الصوتي على الصوت. العلامه اللي في النص برضو يا جماعه اللي هنا لو دوست عليها هي اسمها اي كيو. يعني اي كيو مش عارف اختصار لكلمه ايكو اللي هو التردد ولا ايه، بس انت برضو ممكن تجرب الحاجات دي. انا شايف يا جماعه ان التأثيرات دي يعني هي ممكن بترفع الصوت شويه او بتخنه شويه، بس هي ما بتغيرش في الصوت خالص ولا مثلا ما بتخليش مثلا الصوت مختلف عن الصوت الطبيعي او بتضيف لك تردد ولا صوت زي الحاجات التانية. لا، بيحسن لك الصوت نفسه، يرفع لك الصوت مثلا شويه، يدخل لك الصوت شويه. انت ممكن برضو تجرب الحاجات دي كلها، يعني في حاجه ظبطت معاك واضافت حاجه للصوت بتاعك خليته اجمل مفيش مشكله، ولو انت شايف ان الحاجات دي مش هتضيف على صوتك حاجه مفيش مشكله، انت استخدم بس او اكتفي باللي هو قاعده الحفلات الموسيقيه اللي في الاول وخلاص. لو اخترنا مثلا اللي هي رقعة من العشب. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. زي ما انتوا سمعتوا كده يا جماعه، يعني اعتقد ان الصوت تخن شويه، فهي التاثيرات دي ما تاثرش على الصوت قوي، يعني زي ما قلت هي بتتخن شويه او بترفع شويه، بس احنا برضه في غنى عنها، انت ممكن تجربها من باب التجربه. فدي كانت الطريقه يا جماعه ان انا ازاي اضيف مؤثرات صوتيه من خلال كين ماستر لو كنت مثلا مسجل فيديو صوت وصوره او كان عندي تسجيل صوت فقط وعايز مثلا اضيف له المؤثرات الصوتيه. اتمنى يكون استفدتم من الفيديو وعجبكم. ما تنسوش تدعموني بلايك للفيديو علشان نوصل لاكبر عدد من الناس، ولو حضرتك اول مره شوفني على اليوتيوب اتمنى تشترك في قناتي وتفعل زر الجرس وتختار كل الاشعارات علشان يوصل لك كل جديد نقدمه على القناه، وباذن الله يعني كل فيديوهاتنا هتستفاد منها وهتعجبك ان شاء الله. فده كان شرح النهارده يا جماعه وفيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم واستفدتم منه. وكان معكم هلال محمد من قناه هلال يوتيوب، ودمتم في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.